سيكا خدك نهاوند سيكا جخول الفاظ الاداء سيكا وإن شاء الله سيكا تشي سيكا خول الفاظ اداء بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلاف قريش لإيلاف قريش ولا تزوي إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنوا من خوف. ما شاء الله कुछ गलतियां हैं अल्लाह कमी बेशी माफ फरमाए إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. أراد الذي فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. الله الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيك. وآمنهم من خوف منتزه وآمنهم من خوف آمنهم من خوف وآمنهم من خوف